مرحبا بكم أعزائي تلاميذ أولى بكالوريا آداب ومسالكها في هذا الفيديو الجديد الذي سنتناول من خلاله إن شاء الله تتمة تصحيح الامتحان الجهوي لمادة الرياضيات لجهة الرباط صلاة القنيطرة، بعدما قمنا بحل التمرين الأول والثاني المتعلقين بالحساب العددي. سنتطرق في هذه الحصة إن شاء الله لحل التمرين الثالث المتعلق بالمتتاليات العددية. وكما لا يخفى عليكم أنه تم تعميم المسالك الدولية في بعض الجهات من جهات المملكة، لذلك سأزاوج بين اللغتين الفرنسية واللغة العربية أثناء تقديم حل مفصل لهذا التمرين. إذن فالامتحان الجهوي الذي سنقوم بتصحيحه في هذه الحصة هو المتعلق بجهة الرباط صلاة القنيطرة كما قلت لكم في السابق. إذن نمر على بركة الله. إذن فالتمرين الثالث هو الذي ترونه أمامكم. إذن لتكون، إذا سوف أتلو عليكم التمرين، إذن لتكون UN متتالية حسابية أساسها R، بحيث حدها الأول هذا كيتسمى الحد الأول E0 تساوي 6 و U20 تساوي 46. السؤال الأول: تحقق أن R يساوي 2. ثانيا: حدد UN بدلالة N. ثالثا: بين أن العدد 2018 حد من حدود المتتالية UN. رابعا: احسب المجموع S يساوي U0 زائد U1 زائد 3 نقط إلى آخره زائد U1006. إذن كما تلاحظون في التمرين إذن منقط على 4 نقاط. إذن لذلك يجب عليكم التركيز، لأن هذا التمرين سوف ترون بأنه أسهل مما يمكن، يكفي فقط شيء من التركيز إن شاء الله. إذن فكما قلت لكم، إذن سوف أقدم لكم ترجمة لهذا التمرين باللغة الفرنسية كي يستفيد جميع التلاميذ من الحل المفصل الذي سأقدمه لكم لاحقا. Exercice 3. Soit UN une suite arithmétique de raisons R telles que U0 est égal à 6 et U20 est égal à 46. La première question: vérifier que R est égal à 2. La deuxième question: déterminer UN en fonction de N. La troisième question: montrer que 2018 est un terme de la suite UN. La dernière question: calculer la somme S est égale à U0 plus U1 plus ainsi de suite jusqu'à U1006. إذا نمر إن شاء الله لتصحيح أو للإجابة على السؤال الأول. إذا la solution de la question 1، يعني حل للسؤال الأول. إذا أولا vérifions que R est égal à 2، يعني لنتحقق أن R كتساوي 2. إذا قبل ما نجاوب لكم على السؤال ضروري نعطيكم واحد لو غابيل اللي هو تذكير، مفهوم؟ واحد التذكير، لأن التلميذ إلا ما كانش ضابط هاد القاعدة هذه ما يمكنش له يجاوب على هاد الكيستيون هذه، وهاد القاعدة هذه خصها تحفظ، مفهوم؟ دونك ها هي القاعدة: سي UN est une suite arithmétique، هذه خاصية، مفهوم؟ alors UN est égal à U0 plus N fois R. D'accord? Pour tout N supérieur ou égal à 1. مفهوم؟ أنا نشرح لكم العلاقة. إذا ملي كتكون عندكم واحد لا سويت UN، مفهوم؟ لا سويت UN ولا متتالية باللغة العربية، إذا دائما الحد العام ديالها هذا كيتسمى حد العام UN. الحد العام هو الحد الذي يمكننا حساب ماذا؟ انطلاء هو الذي يمكننا استعماله لحساب جميع الحدود ديال المتتالية، مفهوم؟ إذا UN الحد العام UN يساوي ماذا؟ U0 يساوي الحد الأول
زائد ان في ار. اذا هنا خصكم تنتبهوا، هاد ان هادي شتيها، هادي اللي بلا كولور روج، هادي اللي بالاحمر، هنا كتكون هنا ديما ان فوا ار. هذا الاساس وهذا الحد الاول، مفهوم؟ وراه هما اللي عاطينك في هاد ليكزيرسيس، مفهوم؟ كمعطيات عطونا او زيرو ها هما، قلنا او زيرو تيكالا 6، عندكم او صفر في المعطيات ديال الامتحان الجهوي عاطين فيه او صفر كتساوي 6، مفهوم؟ وعاطينك هنا او 20 تساوي 46، يعني عطاوك هنا جوج ديال لي تيرم. دونك هنا انت اش غدير؟ هات او صفر ولا تحط هنا، وهات او ان نعتبروه مثلا هو او 20، مفهوم؟ داكشي اللي غنديرو هنا. الوغ الا جينا طبقنا هاد القاعده العامه، شتي هادي قاعده عامه غتطبق في الحاله الخاصه ديال هاد المعطيات اللي عندك ها هما. اذا في بلاصه ان اش غندير؟ غندير هنا 20، هاي داكشي اش درتها بلا كولور روج، داكشي اش درتها هنا بالاحمر، هاي هنا في بلاصه ان فين ما شتي ان هنا في هاد العلاقه غدير في بلاصتها 20. دونك شحال غتولي العلاقه عندك؟ هاد العلاقه العامه غتولي عندك هي او 20 صافي، حيت غندير هنا في بلاصه ان 20. هادي غتبقى لان مازال ما بدلناهاش، اللي هي او زيرو كتساوي او زيرو زائد ماذا؟ هادي غتبدل، هاد ان حيت حطينا في بلاصتها 20 حيت عوضنا هنا ب 20. دونك زائد ماذا؟ زائد 20 في ار، فهاد اغ هادي، وراه هاد اغ هادي هي لا غيزون، هي الاساس اللي خصنا نجبدوها، مفهوم؟ في المعطيات عندكم القيمه ديال او 20، او 20 كتساوي 46، اذا هنا عوضناها تولي هنا، اذا 46 تساوي كم؟ تساوي 6، حيت القيمه ديال هذه حتى هي ها هي كتلاحظوا هنايا هي 6. دونك هي 46 كتساوي 6 زائد ماذا؟ زائد 20 في ار، مفهوم؟ المجهول هو هذا، هو المجهول ار. اذا هذه عباره عن معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد. سي اون ايكواسيون de quoi? Ah, de premier degré à un seul inconnu. D'accord? Donc هنا اش غادي ندير؟ دونك اذا 46 اذا اش غندير؟ سيتادير كو، يعني ان غنرجعوا هاد 6 هادي لهنا، شتي للطرف الاخر تولي عندكم هنا 46 ناقص 6، حيت المجهول غنخليوه في واحد الجهه ها هو مازال هنا، شتي؟ وهادي رجعتها لهنا، اذا غنديروا ناقص حيت هنا كاينه زائد، مفهوم؟ كتغير الاشاره ملي الى رديتي شي عدد للطرف الاخر في المجموع، مفهوم؟ دو ومنه اذا 46 ناقص 6 كتساوي 20 في ار، مفهوم؟ دونك هنايا اذا 46 ناقص 6 هي 40، مفهوم؟ كتساوي 20 ار. الا بغيتي هاد ار هادي دونك اش غنديرو؟ ها عمليه بسيطه وسهله جدا. اش كدير دائما الا بغيتي تلقى هذا العدد اللي لاصق مع 20 اش غدير؟ غتنزل هاد 20 المقام لتحت، دونك غادي ناخذ 40 ونقسموها على 20، اذا ار كتساوي 40 سور 20، 40 على 20 هي جوج، وهذا هو المطلوب منا. لاحظتوا معايا قال لك فيغيفيون كو، تحقق ان، احنا تحققنا بان ار كتساوي 2. واضح؟ دونك غادي نمر لا كيستيون 2 باش ندير الحل على لا كيستيون 2، لا سوليسيون دو لا كيستيون 2. اذا لا كيستيون 2 اش كتقول؟ كتقول بان ديتيرميني يو ان اون فونكسيون دو ان، مفهوم؟ دونك هنا هذا هو الحد العام، مفهوم؟ قال لك حدد الحد العام يو ان بدلاله ان. حتى هي الا بغينا نجاوبوا عليها نعطيكم واحد لو غابيل، داك لو غابيل اللي كنت عطيت في السابق قبل ما نجاوب على السؤال الاول، مفهوم؟ هاد التذكيرات ماشي ضروري نتوما تذكروا بهم في ورقه التحرير، لا، انا باش نشرح لكم غنعطيكم تذكيرات نتوما في ورقه التحرير ان شاء الله بحول الله وقوته غادي تكتبوا مباشره الجواب، مفهوم؟ دونك سي يو ان هاد لو غابيل هذا بلا ما يتكتب في ورقه التحرير سي با لا بين. سي يو ان est une suite arithmétique alors يو ان est égal à او 0 بلس ان ار. نتوما مثلا ان شاء الله في ورقه التحرير غتبداو من هنا، ها من غتبدا، يعني هاد لو غابيل بلا ما تذكر به غتقول اون سي كو يو ان
تيغال او 0 بلس ان فوا ار. علاش؟ لان عطيك لا سويت اريتميتيك صافي. حتى عندك اريتميتيك. حتى من بعد ان شاء الله في الامتحانات الاخرى، حيت مازال غادي ندير تصحيح ديال باقي الامتحانات الجهويه، غنلاحظوا بان تقدر مثلا تحط في شي امتحان ماشي لا سويت اريتميتيك، تقدر تعطى لكم مثلا سويت جيومتريك ان شاء الله، وديك الساعه نعرفوا الطريقه باش غنتعاملوا معها. داكور. دونك اون سي كو يو ان كتساوي او 0 بلس ان فوا ار. في المعطيات عندكم يو 0 تيغال 6، وحسبنا لا غيزون، وحسبنا هاد ار هادي لقينا فيها جوج. دونك غنمشيو هنا غنعوضو الوغ، ها الا عوضتي هنايا دونك يو ان ها هي شحال تساوي لك او صفر تحط في بلاصتها 6 زائد ان فوا جوج، حيت غدير في بلاصة ار 2. مفهوم؟ وغتولي عندك هنايا يو ان كتساوي 6 زائد 2 ان. حتى هاد الكتابة ديال 2 في 2 ممكن تكتبها على هاد الشكل المبسط. مفهوم؟ يستحسن. دو ومنه يو ان تساوي 6 زائد 2 ان. مفهوم؟ هذا هو، هذه هي لا ريبونس ديال لا كيستيون 2. هذا هو الجواب ديال السؤال الثاني. واضح؟ إذا غادي نمروا إن شاء الله لا سوليسيون ديال لا كيستيون نيميرو 3، يعني باش نجاوبوا على السؤال رقم 3. هنا هذا السؤال كيتطلب نوع من التركيز، شويه ديال التركيز. مفهوم؟ هو راه تري فاسيل وسهل، ولكن خصك تخدم شويه عقلك شويه. مفهوم؟ دونك مونطري كو، لا كيستيون هي هادي، مونطري كو هاد لو نومبر هذا اللي هو 2018 est un terme est un terme de la suite UN. مفهوم؟ شنو هو لو تيرم؟ لو تيرم مثلا هو هذا، غنطلقوا من هنايا اون لو تيرم جينيرال اللي حسبناه هو هذا UN تيغال 6 بلس 2 n. هذا جبناه من السؤال السابق. مفهوم؟ pour que من أجل pour que 2018 soit un terme du UN ديال la suite UN, il faut trouver un entier naturel. Là je m'excuse, راه كان هنا faute d'orthographe. هنا un entier naturel ماشي une. Un entier naturel n tel que, d'accord, tel que, ok, tel que UN كتساوي 2018. يعني انت اش غدير ديك الساعه؟ انت تحط لك بحال هاد لا كيسيون، اش كدير؟ كتجي لهنا مباشره كتكتب العلاقه ديالك العامه ديال الحد العام لو تيرم جينيرال. مفهوم؟ وغادي تشوف مثلا غتجي هنايا غترومبلاسي هاد يو ان بهاد العدد اللي عطاوك صافي، وغادي تحل المعادله ديالك وتشوف واش غتلقى عدد صحيح طبيعي ام لا. مفهوم؟ وهنا مادام ان قال لك مونطري كو، مادام قال لك هذا مونطري كو 2018 est un terme de la suite UN، ضروري خصك تلقى الحل ديال هذه المعادله هذه. مفهوم؟ الحل ديال هذه المعادله هذه هاي 6 زائد 2 ان تتساوي هنا 2018. غتحط هنا 2018 هاي راه غنكتبها هنا دابا هنا 2018. غنجي هنا غندير الوغ 2018 كتساوي 6 زائد 2 ان. داكور؟ وغادي نحل المعادله ديالي مباشره بدون تعقيدات. المجهول هو ان، دونك غدير هنا 2018 غترجع عاوتاني 6 كما درنا في السابق، غتولي هنا 2018 ناقص 6 كتساوي 2 ان. سيتادير كو دونك هنا 2018 نقصتي منها 6 حتى يبقى لك، نقصتي منها 6 كتبقى لك 2012 كتساوي 2 ان. اذا بحال السابق اش غادي نديرو؟ الا بغينا هذا المجهول ان نحصلوا على هذه القيمه ان، اش غنديرو؟ غنهبطوا هاد الجوج المعقم هنايا هاي. اذا هنا غتولي عندك ان تتساوي 2012 مقسومه على 2. مفهوم؟
إذا هات إن هادي كتساوي القيمة ديالها 1006 إلا قسمتي هادي. راه ممكن تقسمها مونطالمون ذهنيا، ممكن تستعمل آلة حاسبة، أنه يسمح باستعمال آلة حاسبة في امتحان الجهوي. مفهوم؟ إذا هنا بويسكو 1006 est un entier naturel، هذا هو الجواب اللي خصك تحرر باللغة الفرنسية. Alors 2018 est un terme de la suite UN et on a U 1006 égal à 2018. أنا عاود نشرح لكم القضية كيفاش دايرة، ركزوا معايا الله يرضي عليكم. هنا قلنا أول حاجة كتحط لك بحال هاد لا كيسيون هادي باش نعاود الشرح. اش كدير؟ كتحط لو تيرم جينيرال ديالك، ها هو هنا ياك، وغتجي هنايا مادام قال لك هذا، مادام قال لك هنا 2018 إيتان تيرم، دونك راه ممكن هات يو ان، هاد المجهول اللي هو يو ان نحطو بلاصتو هذا، هاد النمر هذا، حيت هو سيتان تيرم، حيت هذا هو لو تيرم. مفهوم؟ هذا غير التيرم جينيرال. إلا طبقنا على الحالة خاصة ديال 2018 غتولي عندك هنا، تولي تخرج واحد المعادلة اللي هي 2018 كتساوي 6 زائد 2 ان. معادلة من الدرجة الأولى، وغتجي هنا غتنقص حتى هنايا، وغتلاحظ بأن غتكون عندك هنايا 2012. مفهوم؟ حيت 2018 ناقص 6 كتساوي 2012 كتساوي 2 ان، حيت هادي ديما خصها تبقى في الجهة اليسرى. مفهوم؟ لأن مجهول. وهنا مثلا نرجعو مثلا هاد العدد لهنا، رجعنا 6 لهنا صافي. داكشي علاش كانت هنا 2012، حيت درتي هاد الفرق 2018 ناقص 6 غتولي عندك 2012 كتساوي 2 ان. إذا إلا بغينا ان غنديرو هنا 2012 مقسومة على 2، ولا درتي هاد القسمة هادا تلقى 1006. كتلاحظوا بأن القيمة ديال ان عدد صحيح طبيعي، دونك سي ان اونتيي ناتوريل. مادام ان كتساوي 1006 بمعنى أن راه إلا حطينا في بلاصة هاد الحد العام اللي هو هذا، إلا درت هنا ان، إلا درت في بلاصة ان 1006 غادي تلاحظوا معايا بأنها تعطيكم 2018. علاش؟ لأن غادي تكون عندك هنا 6 زائد 2 في 1006. مفهوم؟ 1006 إلا ضربتيها في 2 كتولي 2012، إلا زدتي لها 6 كتكون 2018. مفهوم؟ دونك كتجي هنا باش دير لا ريداكسيون ديال لا ريبونس ديالك، حيت كاين شي حوايج تري امبورطونط في لي زيكزامان. ديما ركزوا الله يرضي عليكم مع هاد المسائل، انها ضروريه تنظيم ورقه التحرير وسلامه الكتابه. دونك غتجي هنا راه سهله، يعني راه عندكم هنا دي ليزون لوجيك، يعني عندكم روابط منطقيه سهله للحفظ. غتجي هنا بويسكو بما ان، مفهوم؟ بويسكو بما ان 1006 est un entier، عدد صحيح طبيعي، هذا un entier naturel يعني كان عدد صحيح طبيعي. alors فإن 2018 est un terme de la suite UN. D'accord? Et on a U 1006 est égal à 2018. إلا حسبتي U 1006 حيت لقيتها دابا إن هنايا، لقيتيها هنا، شتيها كتساوي لك، مادام لقيتي إن هنا ها هي 1006، إلا درتيها هنا في بلاصتها هادي شتيها غتحصل على U 1006 كتساوي 2018. Donc on passe à la solution de la question 4. اوكي، غادي نمروا الإجابة على السؤال رقم 4. إذن السؤال رقم 4 ماذا يقول؟ Calculer la somme S U0 plus U1 plus U pointu plus U 1006. إذا هذا المجموع هذا حتى هو عنده قاعدة ديالو، غنعطيها لكم دابا غابيل تذكير. داكور؟ وغتلاحظوا معايا بأن لي كيستيون راه كلهم تخي فاسيل، صح شوية ديال التركيز. سي يو ان est une suite arithmétique، راه عندك دابا في التمرين كامل suite arithmétique راه مذكورة. الوغ اون جينيرال انت شوف معايا يو بي ملي تكون عندك هنا واحد لو تيرم بلوس
لو تيرم اللي تابعوه هنايا يو بي بلس 1 شتي واحد هنا بي بلس 1 يعني هاد الاعداد متبوعين شتيهم هاد لي تيرم هادو بلس لي بوانتي حتى ال ان شحال تيساوي هاد المجموع هذا كدير هنا مباشرة كتمشي لهاد العدد الأخير اللي عندك هنا اللي هو ان كتنقص منه هذا ان موان بي بلس 1 كدير ان العدد الأخير ناقص هاد العدد اللي مكتوب هنايا كيتسمى الميدل باللغة العربية لانديس اون فرونسي انديس دونك ان موان بي بلس 1 فتحنا الأقواس هاد الأقواس مهمة الأغلبية ديال التلاميذ كينساوها إذا غدير هنا ان ناقص بي زائد 1 عامل إذا الحد الأول لو بروميي تيرم يو بي بلس يو ان زائد الحد الأخير قسمة 2 إذا غتلاحظوا معايا بأن هنا هذه قاعدة عامة سوف أطبقها في هذه الحالة الخاصة فقط كتلاحظوا بأن الكتابتين متشابهتين ألوغ شوفوا معايا مزيان اس إتيكال شوفوا معايا مزيان ان شنو هي ان دابا في هذه الحالة ان هي 1006 العدد اللي حبسنا فيه غتكتبوا هنا ان 1006 ناقص شنو هو العدد فاش بدينا العدد اللي بدينا منه هو بي في هذه الحالة العدد اللي بدينا منه هو زيرو دونك غدير هنا ناقص زيرو ناقص صفر مفهوم كتزيد واحد ديما زائد واحد هذا هو اللي كيتسمى معامل الحدود أو عدد الحدود مفهوم إذا نتوما ما يهمكمش هذا المصطلح هذا أنت خاصك تكون فاهم القاعدة كيفاش كتطبقها عامل إذا اش كنديرو الحد الأول يو بي إذا في هذه الحالة زيرو زيرو بلس الحد الأخير يو 1006 سيغ دو غنجي هنا فقط لم يتبقى إلا التعويض غنعوض كل حاجة بقيمتها دونك اس كتساوي ليا شوف معايا مزيان 1006 نقصتي منها زيرو كتبقى 1006 صفر عنصر محايد بالنسبة للفرق والجمع إذا 1006 زائد واحد غتولي 1007 هنا يو صفر القيمة ديالها هي 6 يو 1006 لقيناها في السؤال السابق 2018 غتجي هنا غدير 6 زائد هذه غتعوضها ب 6 بقيمتها وهذه كذلك غتعوضها بقيمتها اللي هي 2018 وغدير هنا آلة حاسبة ديالك وتحسب هذه هي 1007 في 2024 مقسوم على جوج هي كتساوي هذا العدد هذا اللي هو 1,019,000 جو بونس و 84 مفهوم هذا العدد الكبير جدا مفهوم إذا أعزائي التلاميذ بهذا نكون قد أنهينا هذه الحصة إن شاء الله وأتمنى أن تكونوا قد فهمتم هذا الحل ودائما أنصحكم دائما بالاطلاع على هذه المواقع الإلكترونية الهامة من أجل دائما الاطلاع على المستجدات التي أنشرها في هذه المواقع إذا للمزيد من الاستفسارات والتساؤلات المرجو الاتصال بي عبر البريد الإلكتروني أسفله أو ترك تعليق أسفل الفيديو. Donc, bon courage. Je vous remercie pour votre attention encore une fois. وإلى حصة مقبلة إن شاء الله مع تمرين آخر من نفس الامتحان. إن شاء الله هذا التمرين سيتعلق إن شاء الله بمجال التعداد. D'accord? L'axe le dénombrement en français. Donc, la séance prochaine, on va faire la solution de l'exercice 4 qui concerne le chapitre 2 dénombrement. Bon courage et à bientôt.